Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. شنو احوالكم؟ مرحبا بكم في الفيديو هذه. دونك اليوم حبيت نعملكم فيديو تاج. سي لو تاج في ما في دو مامون اللي لقيته في برشا دي فيديو دو يوتيوبرز سورتو لي فرانسيز وعجبني هكايا. شفت فيه دي كيستيون قلت اون بليس سي اون اوكازيون باش تعرفوا عليا حاجات ما كنتوش تعرفوهم وزيد عجبوني لي كيستيون. قلت يلا خلينا نعملوا التاج هذا اليوم. دونك التاج فيه 12 كيستيون حضرتهم عندي 12 سؤال اللي باش نحاول نجاوب عليهم كيما نجم. يلا نبداو. Donc la première question هي présente-toi en quelques mots, combien as-tu d'enfants et quel âge ont-ils. Donc انا اسمي درة عمري 27 ans bientôt 28. نسكن في تونس و نخدم ingénieur agronome مي توا ما نخدمش. Donc عندي un diplôme d'ingénieur agronome من الإنات و عندي un seul enfant اللي هي بنتي ليليا عمرها 19 mois. مازالت كيف عملتهم. Voilà. La deuxième question, avant de connaître officiellement le sexe de ton enfant, le connaissais-tu déjà au plus profond de toi? معناتها قبل ما تعرف عندك بنية ولا وليد اسكو كان عندك احساس انا هي باش تكون بنية ولا وليد؟ دونك اسكو كان عندي احساس ولا لا؟ جو بونس با اللي كان عندي احساس، لا. اما باغ كونتر كنت عندي معناها ماذا بيا انا هي تكون بنيه، مي ما حبيتش نركز معاها على الحكايه على خاطر نعرف اللي تنجم تكون بنيه كيما تنجم تكون وليد. حبيتش نركز معاها باش كان قال لي راهو وليد ما نبداش ديسو، بالعكس قلت اللي يجي مبروك المفيد يبدا البيبي نتاعي اون بون سونتي، ما يهمنيش كو سوا بنيه ولا وليد. يا اخي من بعد كيف هو قال لي راهي عندك بنيه وانا فرحت على الاخر وعرفت وقتها اللي انا انفيت نحب الحق تكون عندي بنيه، اما ما حبيتش نركز وما كانش عندي لا احساس لحتى شيء. Troisième question, maman au foyer ou maman au travail. معناها اسكو نخدم ولا ما نخدمش؟ انا تو pour le moment ما نخدمش. je suis une maman au foyer قاعده مع بنتي. دونك كيف جبت لي ما نجمتش نرجع نخدم، قعدت كل مره نوخر فيها الحكايه هذيك، كل مره نقول هاني باش نرجع وكم انا في تونس وعائلتي معناها كمان بعاد عليا، حسيتها ثقيله ما نجمتش نحطها في كريش وهي صغرونه، وكل مره قعدت نوخر معناها في الحكايه هذه حتى كشي توا هي عمرها 18 موا. اما توا جو مي سون بريت ونحسها هي زاده هي بريت معناها كبرت نجم نحطها في كريش ونتصرفوا بعديك كيفاش. Quatrième question. As-tu un objet ou quelque chose de symbolique faisant référence à ton enfant qui ne te quitte jamais؟ معناتها اسكو عندي حاجه سامبوليك اللي تفكرني في بنتي واللي ما نحيي الجمله. دونك اكثر حاجه جو بونس سامبوليك عندي هي الشركه هذيا اللي وقتها خذاها لي راجلي كيف عرفت لي انا انسانت مشينا اخترناها مع بعضنا. و en fait c'était le symbole d'une nouvelle famille اللي احنا ولينا une famille de 3 ما عادش une famille de 2 و c'était le symbole d'un nouveau départ. وبالحق بالنسبه لي معناتها بالنسبه لي هذيك elle représente la famille تاعنا ليلي كيفاش جات في حياتنا وكل شيء. بون تاويكا وليت نحب نشري ان نوفو بوندونتيف اللي فيه اسم ليليا باش نعملو très bientôt. je pense هذاك كيف هذاك il ne va plus me quitter. Question numéro 5. Donc la cinquième question, as-tu déjà vécu une situation où ton instinct de maman a pris le dessus؟ معناتها اسكو عشت سيتواسيون اللي فيها احساسي انا معناتها تبعت احساس الام تاعي انا. جو بونس اكثر سيتواسيون اللي حبيت بالحق نتبع فيها احساسي وما نتبعش كلام العباد هي في البيريود الاولى نتاع لاليتمون. كيما تعرفوا لاليتمون بالحق ماهوش حاجه سهله، وانا شديد صحيح حبيت من الاول حبيت نرضع بنتي معناها لو بلوس بوسيبل. من الاول حطيت في مخي عام باش نرضعها و سيتي با فاسيل، والعباد كل واحد يقول لك، واحد يقول لك ما عندكش حليب هيك علاش بنتك جيعانه دونك عطيها بيبرون، واحد يقول لك معناها راك ماكش قاعده ترضع كوم يفو ماكش تاكل درا شنو. انا هذيك كله من بعد ما حبيتش نسمعه. دونك عملت لي ريشيرش نتاعي وحدي، سالت طبيب وقعدت معناها نشوف في بنتي اسكو هي الفا بيان، اسكو قاعده تكبر، اسكو قاعده تسمن وكل شيء. وتبعت كان كلامي وبعد وليو بالعكس يقولوا لي راهي ترضع برشا بزايد والبوا نتاعها زايد دونك لازمك تنقص لها. زاد كيف ما سمعت كلام حتى حد، سمعت كان كلام بنتي كيف نحسها هي جيعانه نرضعها، كيف نحسها الا بوزوان اني انا نشدها. لا يهمني شكون يقول لي راهي تستانس بالحمله، لا يهمني حتى شيء. حسيلو قعدت نسمع كان في مون انستان دو مامون نسمع امي.
Question numéro 6. Fais-tu partie de ces mamans qui ont gardé leur test de grossesse? Oui. oui, عندي test de grossesse نتاعي لتو مخبيتو كل مرة نقول هاني باش نطيشو اما تنطيشو خاطر كم متويك عام ونص هو محطوط في الحجر تنطيشو نعرف بيزار على الاخر. Septième question. As-tu du mal à te séparer des affaires de ton enfant? Est-ce que j'ai du mal à me séparer des affaires de mon enfant? Ça dépend. C'est vrai. فما حاجات اللي بالحق ما نجمتش نعطيهم ما نجمت نعمل بهم حتى شيء مخبيتهم كيما صباتها اللول كيما أول لبسة شريتها وقتها في الكلينيك كيما أول صباط حسيلو هكا حاجات كيف من هكا اللي ما نجمش لا نعطيهم لا حتى شيء معناتها هذوك باش نخليهم باش نخبيهم كوسوا نعطيهم لك تكبر ولا ما نعرفش. En tout cas, oui, عندي برشا حاجات اللي بالحق je peux pas m'en séparer. Question numéro 8. Un achat qui te trotte dans la tête depuis quelque temps mais que tu n'as pas encore fait. معناها حاجة اللي نحب نشريها عندي برشا ومازلت ما شريتهاش. الحاجات الأكثرية اللي قاعدة تو نحب نشريهم هما en rapport مع بيتها خاطر قاعدة نحب كل مرة نزيد حاجة في بيتها وتو باش يجي الصيف نحب ناخذ لها زربية هكا جديدة خفيفة فوالا دونك الأكثرية هذوك حاجات اللي تابعين بيتها قاعدة جوست نستنى الدنيا تسخن شوية باش نجم نعمل دورة باهية ونبدأ نختار لها. Question numéro 9. On dit souvent que pour un premier enfant on a du mal à acheter de l'occasion. Penses-tu réagir différemment pour ton prochain enfant معناتها est-ce que البريمير انفون ما نجمش نشري له حاجات مستعمله والثاني باش نشري له اكثر حاجات مستعمله يظهر لي هكا الكيستيون. بون سي فري كو ليلي ما شريتليش برشا حاجات مستعملين سورتو من الاولى كي شريت لها برشا حاجات جدد واقل حاجات مستعملين وحتى كيف نشري حاجات من الفريب ولا معناها مستعملين من لي فيد غرني وكل شيء جو في تري اتونسيون ناخذ لها كان حاجات كلي ظاهره ماهيش مستعمله برشا وبريسك ماهيش ملبوسه وديما ناخذ لها من جديد معناتها الحق وجو بونس لي لو دوزيام كيف مانيش باش ناخذ له اكثر من الفري خاطر هو لو دوزيام نو جو بونس ومانيش زاده باش نخليه يلبس في حوايجها هي وما نشريلو جو بونس كيف باش نعمل كيف معناتها. Donc, question numéro 10. Un fait marquant depuis la naissance de ton enfant à nous raconter, qu'il soit heureux ou un peu moins. معناتها أكثر حاجة اللي كيما ماركي ملي تولدت ليلي اكثر ايفينمون انا اثر فيا هو ماهوش ايفينمون اورو جمله وقت اللي ليلي صغرونا وشرقت لنا دونك وقتها هي عمرها يمكن شي 10 شهور هكاكا وعطيتها انا كعبه انزاس كي مقشره تاكل فيها وشرقت شرقه خايبه برشا وهذاك بالحق يعني ايفينمون اللي امبوسيبل ننساه بالحق كيف تشوف ولدك هكاك لطف عليكم معناتها يشرق ويحمر وبعديك يزرق من اخي ما فما معناها جو بونس لي عمري ما نمشي ننسى هذيك الاكسبيريونس وان شاء الله ما تتعاودش يا ربي وكها. Question numéro 11. As-tu déjà craqué nerveusement depuis que tu es maman? معناها est-ce que j'ai craqué كيفاش j'ai craqué bon ما جانيش بيبي بلوز انا كلي معناها ديبرسيون وكل شيء مي سي فري كو برشا مرات كي جو كراك ونولي نبكي معناتها بالكدا نبكي وساعات من غير حتى سبب تلقاني نكون رايضه نولي نبكي اقل حاجه نولي نبكي واقل حاجه تنرفزني سي فري جاتني اون بيريود اللي وليت فيها سايي ابو دنير معناها بوتيتر جي فايي معناها اني نعمل ديبرسيون وهذيك الكل من قله النوم سورتو لي دو بروميير موا اللي بريسك ما رقدتش معناها فيهم راهو كنقول لكم بريسك ما رقدتش معناتها بريسك ما رقدتش 3 سوايع على فيلم معناها بوندون 2 موا وبعد فوالا عملت هكا كيلكو بتيت بوز وقتها نجيب حذايا امي باغ اكزومبل ولا حميتي ترتح عليه باش نجم نرقد مي سي فري وي j'ai craqué plusieurs fois. Question numéro 12, qui est la dernière question. Voulais-tu plusieurs enfants avant d'en avoir ou ton avis a-t-il changé depuis? Est-ce que quand on حاب نجيب برشا صغار ولا لا ou est-ce que بدلت راي ولا لا؟ Bon, est-ce que كنت نحب نجيب برشا صغار؟ وي قبل كنت نحب نجيب برشا صغار ديما نقول باش نجيب 4 صغار ولا 5 صغار وكل شيء من بعديك كيف جات ليلي بدلت رايي كومبليتمون وعرفت معناتها واحد يجيب صغير وقداش لازمه انرجي وقداش لازمه وقت وقداش لازمه تعب
باش توصل معناتها تتلاهي بيه كوم يلفو. سورتو انا معناها نحب نتلاهي بيها بالقدا، وسورتو توا معناها 2018 لي مامان ولاو يحبوا يعطيو لولادهم كل شيء، يهزوهم للبلايص الكل، يشريو لهم كل شيء. معناها سي با فاسيل باش تعمل الحكايه هذه مع برشا صغار. لازم باش تنقص معناتها في لي مويان دو لوازير، لازم باش تنقص في المصروف وكل شيء. دونك بدلت رايي كومبليتمون توا معناتها حتى الثاني وواحد ولا خايف معناتها. لي 12 كيستيون كملتهم تاع تاغ هذايا في ما في دو مامون. جيسبر اللي عجبوكم واللي عطاوكم هكا اون بيتيت ايدي عليا انا. وتوا ما بقى لي كان نقول لكم ابيانتو في فيديو جديده. ما تنساوش باش تحطوا جيم اي دو فوز ابوني. تشاو.